السلام عليكم رحمة الله عليكم. السلام عليكم يا شيخ، السلام عليكم يا حبيب، السلام عليكم صلوات الله عليكم يا ملا. السلام عليكم يا ذكر، السلام عليكم يا وجه، السلام عليكم رحمة الله عليكم. مرحبا يا مرحبا يا مرحبا للأنبياء، مرحبا يا مرحبا يا مرحبا للأولياء. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا رسول الله صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد. يا ربي صل